نهار كنزيد نتاكد بلي ما بقى ما يعجب، كنزيد نحقد. المثليين من جهة والقصيرات من جهة اخرى، وصحابات روتيني اليومي خرجوا لينا من الجنب عاوتاني. واش اللي سخن عليها راسها وما لقات ما يدارش باش تكبر المؤخرة ديالها بدردك والعشوب وتجي دير روتيني اليومي. شحال هادي كنا كنلقاو الفضائح هما اللي حاكمين ال tendance، اما دابا وليتي تدخل تلقى غير روتيني اليومي. انا كيجيوني هادوك اللي كيتفرجوا في روتيني اليومي بحال هادوك اللي كيدخلوا اليوتيوب كيكتبوا رقص مغربي ساخن ولا شطيح بنات المروك. ومن هنا كنستنتج الا بغيتي تشهر في هاد البلاد ما خصكش تكون كتقدم محتوى ولا كتعصر مخك باش تخرج شي فكرة وتسهر الليل باش تمونطي فيديوهات. عطاك ربي مؤخره، خشي فيها جوج مخدات وحطي كاميرا قدامك ورينا كيفاش تخملي الدار، وهكا هانتي تشهرتي. المهم الحباب بلا ما نطول عليكم بزاف تفرجوا في الفيديو، غادي نشرح ونوضح شحال من حاجة. خليكم مع الفيديو. كندير روتين اليوم على حسب، يعني ما لقيتش فاش نخدم، ما لقيتش شي حاجة، يعني المجتمع ديالنا ما كيرحمش، ما غتلقاش داكشي اللي بغيتي. انا قلت اللهم ندير روتين اليومي، ما كاين لا خدمة لا والو، كاين المجتمع ديالنا ما كيرحمش. واحد صحابات روتين اليومي اللي سولتيها ولا تقول لها غير السلام تجاوبك ما لقيتش فين نخدم والمجتمع ما كيرحم، داكشي عندهم بالقافيه. باش ما نخرجش للشارع، باش ما بزاف الحوايج، راك عارف المجتمع ديالنا ما كيرحمش، ولا خرجتي للزنقه عاوتاني ما غادينش يرحموك. كتبغي تمشي تخدم ما كيرحمك حتى شي واحد، عارف يعني المجتمع ديالنا شوية محافظ وما كيرحموش، ما كنرحموش حنا، ما كنرحموش بعضياتنا. كاملين عندهم هضره وحده، الزنقة ما كترحمش، ما لقيتش خدمة وما رحمني حتى واحد. باش بغيتو هذا المجتمع يرحمكم؟ باش؟ وعلاش هاد الهضرة ما قالوهاش هادوك اللي كيخدموا في ال ménage وبزز باش كيطلعوا نهارهم، مع ذلك حمد الله. هذاك الشيء علاش قلت انا اللهم ندير روتين اليومي احسن ليا باش انا نربح شوية الفلوس بحالي بحال الدريات اللي دايرين روتين اليومي. انا كنشوف الدريات دايرين هذا المحتوى ديال الروتين اليومي، انا بغيت نديرو بحالي بحال الدريات، يعني ما نخرجش ندير شي حاجة خايبة، بغيت ندير شي حاجة زوينة اللي غادي تنفعني، ويعني نهز راسي ونهز عائلتي ونعاون راسي وبزاف الحوايج. هاد صحابات روتيني اليومي كاملين، خصوصا هادوك اللي كيركزوا على المؤهلات والثلاجه ديالهم. كرهتش نشد داك الشاليم وباش كيشوطوا الريوس في العيد الكبير، عرفتوها الخوت هذيك اللي كيطلق العافية. ما كرهتش نشدو ونشعلو حتى تشوط ديك الثلاجة اللي هازه وراها، ديك الساعة تبقى تاكل واقفة وتنعس على كرشه باش تتعلم دير روتيني اليومي. قليل فين كتلقى، ما غاديش تلقى الخدمة بزاف. ندرج وجهي على حساب المجتمع ديالنا، ندرج وجهي حيت الناس ما كيرحمو، حنا ما كنرحموش بعضياتنا. ويتك على الخوينزه، خبات وجهها وخلات رجلها عريانه. المشكلة في هادشي رجليها مزغبين، ولا بغات تحسنهم خصها ماكينة ديال الحصى باش كيحصدوا الزرع. انا ديال هادشي باش نربح فلوس، ماشي باش ندير شي حاجة، حيت الزواج تزوجنا وما لقيناش فيه شي حاجة اللي زوينة. الزواج صحابات روتين اليوم الاغلبية فيهم كتلقاها مطلقه ومحرومه وما بردش ليها راجل الغدايد، حيت هو اصلا بارد. داكشي علاش كتطلق منه وكتمشي direct تفتح قناة في اليوتيوب. كاين الغدر، كاين مشاكل، كاين بزاف الحوايج. كتقول من الاحسن لما تبقى حر ديال راسك وتعيش ديال راسك، ما تسنى حتى شي واحد. كان الزواج فيه شي حاجة زوينة كون بقينا مزوجين، كاين الزواج ما فيهش. السؤال اللي محيرني هو هاد المصيبة واش راجل ولا مرا؟ اللي فهم شي حاجة يهبط دابا في تعليق يشرح لي. بزاف كتعرض للتحرش بزاف، ماشي شوية بزاف. وانا قلت اللهم ندير روتين اليومي احسن ليا، علاش غنبقى نخرج للشارع ويبقاو يتحرشوا بيا ويطمعوا فيا؟ كنتي محترمه راسك كلشي غادي يحترمك، وما كاينش اللي غادي يتحرش بك ولا يطمع فيك. اللهم روتين اليومي احسن ليا، علاش غنمشي نطمعوا فيا عباد الله؟ واحسن حاجة انا بعدا ندير روتين اليومي وندرق وجهي، حيت شحال من وحده دارت روتين اليومي وما مدرقاش وجهها، وفي نفس الوقت كتخرج للزنقه للشارع كتهان، وبزاف ديال الناس ما كيرحموهاش. منين بغيتي تخبي ما يعرفكش بنادم، كان عليك تخشي راسك في شي ميكا كحلة ولا سكوتش دوري على راسك، المهم اي حاجة من غير داك الخمار، حيت داك الخمار ماشي ديالك وبعيد عليك كل بعد. الخمار كيديروا غير الشريفات، وهكا انت كطيحي في الصورة ديال الخمار. والله الا كون خشيتي راسك في شي ميكا كحلة ولا لويتي على راسك السلوفان ولا شي حاجة من الاحسن. هذاك الشيء علاش قلت انا ندير الروتين اليومي وندرج وجهي عادي. والله الا بزاف عليك داك الخمار اللي درتي غير باش تضركي وجهك، مخلي دوك الرجلين مزغبنين، ما عندكش الوجه علاش تحشمي وجهك مقصدر. الله اعلم كله عقليته، راه بنادم كيقول لك المثل الله فرق الريوس غير باش ترتاح، كله كيفاش كيقول ليه عقله. غير دوك المحرومين والمكبوتين هما اللي مطلعين لكم القناة وحتى المشاهدات. عادي كلشي الدريات كيلبسوا، كلشي الدريات عادي، ماشي المهم ندير شي حاجة خايبة خارج القانون، ما نخرجش حاجة كما كيقول الكلاب ولا الدياب يفرسوني. هادشي باش كيقهروك صحابات روتين اليوم، يعني الا ما درتش روتين راه كيبقى الحل الوحيد قدامهم هي يخرجوا ياكلوا من الدياب، يبيعوا الحمام زعما راه تقادات الخدمة، وخرجوا قلبوا على راسكم. اش غنقول لكم كاع اللي كيفكروا فحال هكا الله يغبر لكم الشقف، راكم غير زايدين فوق هاد الكره الارضية، والله العظيم كنشوفوا منكم غير العجب. كاينه ولا اللهم ندير هكا ولا اما احسن. غنبدا في القناة ديالي وغنخدم فيها وغندير روتين اليومي كما قلت. داكشي اللي كيديروا البنات انا ندير في حالهم عادي، نوصل الناس يوقفوا معايا، يتعاونوا معايا في القناة ديالي، يدعموني، يديروا لي like، هادشي اللي كاين. يتعاونوا معايا، يتفرجوا، يتعاونوا معايا. هادشي باش يقهروك هاد المخلوقات، قال لك دعمونا وتعاونوا معانا. اش غادي نقول لكم انا من عندي باش غادي ندعمكم، غادي ندعم معكم واحد الدعوة، غادي نجمعكم كاملين جملة، سيروا الله يغبر لكم الشقف. المهم الحباب كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتقاشعوا في فيديو جديد ان شاء الله.